اللي انا بعمله ان انا بنزل الفرش كده على السنون اللي موجوده في الغساله، وطبعا ببقى ماسكاها كويس لان لو سبتها بصوا هتلاقوا الفرش وقعت لان السنون قويه، يعني هي بتلف بقوه. كده في ثواني. بصوا الفرشه عملت ازاي بعد ما كان لونها اصفر، دي بني مش هتبان قوي، بس بصوا دي كان لونها اصفر بقت لونها ابيض فرجعت للونها الطبيعي. فغسلت الفرش دي عجبتني جدا.